دعنا نذهب في رحلة إلى متجر البقالة. انظر، الآن تأتي شاحنة توصيل الطعام. جاء المدير ومساعده ليحملوا صناديق الطعام. يا ترى ماذا يوجد داخل الصناديق؟ في الطابق العلوي من محل البقالة يخبز الخباز أرغفة الخبز الطازجة. رجل يصعد إلى الأعلى ويقول: هل يمكن الحصول على رغيف من الخبز الفرنسي من فضلك؟ بينما هو يطلب الخبز، يذهب ابنه إلى الثلاجة للحصول على زجاجة من الحليب. امرأة تدفع عربتها إلى موقف الخضار. هل تريد ذرة على العشاء؟ هي تسأل ابنها. الابن أجاب وهو يتبعها: أريد بعض البسكويت فقط. عند موقف الفاكهة تسأل الأم ابنتها: هل تريدين التفاح أم الموز حبيبتي؟ ردت ابنتها: أريد الموز. على يمينهم الرجل الذي يعمل على تجهيز الأجبان. كيف يمكنني مساعدتك؟ يسأل البائع. أريد نصف كيلو جبنة موتزاريلا من فضلك، رد الزبون. عندما تنتهي من التسوق يمكنك الذهاب إلى صندوق الدفع. يتعامل أمين الصندوق مع امرأة الآن. تدفع المرأة ثمن البقالة وتأخذ حقائبها. إنه يوم نشيط للغاية في محل البقالة. تسوق سعيد للجميع.